انصحهم يبلشون استثماراتهم من هذه القطعة اللي سعرها 185 الف دينار، واللي عبارة عن سبيكه اونصه سويسري ماركت بامب. كل الاحترام للصايغ اللي بالفيديو، لكن أونصة الذهب اليوم 75 دولار، يعني إذا نقسمها بالعراقي يطلع تقريبا 105 إلى 110 ألف. زين، هو دا يبيعها 185 ألف. أعرف بامب، أعرف إنه شركة عالمية، بس أنا ايش راح استفاد؟ راح أكلها قابل؟ هي كلها فضة، راح أضمها. فأنا دائما أنصح، ونصحت بالفيديوهات السابقة، إنه الفضة تشترى على كميات كيلوات وفوق، ما تفيد أقل من كيلو، لأن حتى كلها العمولة، عمولة الصياغة مالتها كلش عالية. وسألت، قلت عندي أونصة أريد أبيعها، قالوا نشتريها ب145 ألف، يعني فرق 40 ألف. زين، شنو الفائدة بالموضوع؟ بينما الذهب عليه 3000 الصياغة المستعمل، فانت هيك خسران 15 ألف اذا 5 غرامات. نصيحة، ابتعدوا عن الفضة. اذا انت عندك مبلغ بسيط وتريد تستثمر به، ذبه بالاسهم، ذبه بالذهب، احسن لك واضمن لك. وانا مسوي مقارنة بينه وبين الذهب بهذا ال highlight، تقدرون تشوفون التفاصيل كاملة بيه.